السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا السلسله ديالنا ديال الالكترومagnétisme dans le vide, l'électricité 2, SMP 3, SMC 3. Voilà, donc شوف الفيديو رقم 15. donc الفيديو رقم 15 نتكلموا على l'action d'un champ magnétique sur un charge électrique. donc فاش يكون عندنا واحد لا شارج الكتريك Q, عنده واحد لا شارج Q, donc كتعرض لواحد لا فورس اللي كنسميوها لا فورس دو لورون ولا لا فورس دو لا بلاص. دونك هاد لا فورس دو لا بلاص شنو كتساوي كي فوا في فيكتوريال بي. دونك كتكون عندنا واحد لا شارج مثلا ان شارج بوزيتيف كتكون عندنا اون موفمون, عندها واحد لا فيتيس في. دونك كنحطوها دون ان شون ماغنيتيك بي, دون ان شون ماغنيتيك مثلا لا ديريكسيون ديالو كوم سا. دونك هاد لا شارج بوزيتيف كي كتعرض لواحد لا فورس كنسميوها لا فورس دو لورون ولا لا فورس دو لا بلاص. هذه هي ليكسبرسيون ديالها. دونك اف ال كتساوي كيو في فيكتوريال بي, ولا بغينا الموديول ديال لا فورس دو لا بلاص دونك هي كيو في بي السينوس ديال لونغل اونتر في اي بي. دونك كيو كتكون بالكولون, في كتكون بالمتر بار سكون, و بي كتكون بالتسلا. دونك درنا هاد لوزينيتي هادو ثلاثة, دونك كتعطينا لا فورس كتعطيها لنا بالنيوتن. دونك كيفاش يمكننا نحدو لا ديريكسيون ديال لا فورس, ولا كيفاش نحدو لا ديريكسيون ديال وحده من هاد الثلاثه اللي عطاونا جوج. دونك غادي نشوفو دي زيكزامبل. دونك كنحدوها كنستخدمو لو ريغل دو لا مان دروات. دونك لو ريغل دو لا مان دروات شنو تعطينا؟ دونك كنشدو لا ديريكسيون ديال لا فيتيس, لا ديريكسيون ديال لا فيتيس ديال البارتيكول كنحطوها في الصبع الكبير, كنخدمو بيدينا اليمنيه لا مان دروات, كنخدمو بيدينا اليمنيه. دونك لا ديريكسيون ديال يعني لا ديريكسيون ديال لا فيتيس كنحطوها في الصبع الكبير, لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك كنحطوها في الصباع الاخرين, 4 ديال الصباع الاخرين, ولا ديريكسيون ديال لا فورس كتكون في الكف ديال يدك, الكف ديال يدك اليمنيه. غير هو كاين واحد يعني واحد يعني ماشي استثناء ولكن غاقل. دونك الا كانت لا شارجي بوزيتيف دونك وخدمتي بيدك اليمنيه, ما تخدمش بيدك اليسرى, خدم بيدك اليمنيه, كتبقى لك هذه صالحه. يعني لا ديريكسيون ديال لا فيتيس كتحط لا ديريكسيون ديال لا فيتيس الصبع الكبير, لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك في الصبع الاخرين, ولا ديريكسيون ديال لا فورس كتكون في الكف ديال يدك. ولكن الا كانت لا شارج نيجاتيف نفس الشيء, لا ديريكسيون ديال لا فيتيس في الصبع الكبير, لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك في الصبع الاخرين, ولكن لا ديريكسيون ديال لا فورس ما كتكونش في الكف ديال يدك, لا ماشي كوم سا, كتكون العكس هابطه لتحت. دونك غادي نشوفوا دي زيكزامبل باش نفهموا هادي مزيان. دونك عندنا 4 ديال لي زيكزامبل باش نطبقوا هاد لو ريغل هادي اللي شفنا. دونك حط عندنا هادي لا ديريكسيون ديال لا فيتيس, وهادي لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك. دونك لا ديريكسيون ديال لا فيتيس, دونك حط صبعك الكبير في لا ديريكسيون ديال لا فيتيس مزيان, شد الصباعين الاخرين اللي بقاو لك حطهم في لا ديريكسيون ديال لو شون ماغنيتيك كوم هادي. Donc la direction de la vitesse, la direction de champ magnétique comme ça. Hatta la direction de la vitesse, la direction de champ magnétique. Donc on chauffe la direction de la vitesse, la direction de champ magnétique. Donc on a une charge positive. Donc la direction de la force elle compte comme ça. Elle compte derrière la page. حيت عندنا une charge positive. غنبقاو عادي ما غنديرش العكس, ولكن لو كنت عندنا une charge négative غندير العكس ديالنا. Donc il y a un exemple d'une charge négative. Donc on a une charge négative, on a la vitesse d'elle comme ça, on a un champ magnétique derrière le derrière. Donc la même chose. Que tu la direction de la vitesse que tu as fait, la direction de le champ magnétique que tu as fait l'autre, ou donc le كف ديال يدك غيكون موجه لتحت. مادام عندنا une charge négative, donc la force تكون العكس, تكون طالعه الفوق. Donc تكون comme ça la force. تأكد فوالا تكون la force comme ça. Donc يعني هاد لا شارج غادي تتحرك comme ça, غتطلع. ولكن كيف كتلاحظوا انها فاش غتكون عندها واحد لا فيتيس غتعرض واحد لا فورس غادي تدورها كوم سا, فاش غتوصل لهنا غتبدل لا ديريكسيون ديال لا فيتيس. فاش غتبدل لا ديريكسيون ديال لا فيتيس غتبدل لا ديريكسيون ديال لا فورس, غتولي لا فورس دايره بحال هكا. فوالا دونك غادي تولي لا فورس دايره بحال هكا. دونك غادي تدور ثاني البارتيكول
دونك فاش غدو البارتيكول تاني غتبدل لا ديريكسيون ديال لا فيتيس. فاش تبدل لا ديريكسيون ديال لا فيتيس تبدل لا ديريكسيون ديال لا فورس. دونك غتولي عندنا لا فورس دايره بحال هكا. دونك كيف كتلاحظوا ان لا شارج ديالنا غتكون كتحرك فواحد لو سيركل دو ريون ار. دونك نشوف واحد ليكزامبل اخر. لا ميم شوز عندنا اون شارج بوزيتيف، هذه هي لا ديريكسيون ديال لا فيتيس ديالها. هذه لا ديريكسيون ديال لو شون مانيتيك داخل في لاباج، هذه خارج من لاباج. اكس كتعني خارج من لاباج، نقطه كتعني داخل في لاباج. دونك حط لا في السبعه الكبير في لا ديريكسيون ديال لا فيتيس، السبعه الاخرين حطهم في لا ديريكسيون ديال لو شون مانيتيك. دونك لا فورس غتعطيك كوم سا. دونك لا فورس غتكون كوم سا، هنا لا فورس غتكون كوم سا. دونك لا بارتيكول ديالنا غادي تحرك، غدير بحال هكا. دونك عندها واحد الفيتيس اصلا، دونك غادي تدور بحال هكا. دونك فاش توصل لهاد النقطه هادي كتبدل لا ديريكسيون ديال لا فيتيس. دونك لا فيتيس كتولي موجهه هنا، دونك لا فورس كتولي عاوتاني لتحت. انسي دو سويت. بحال ليكزامبل الاخر غتبقى غادا كتحرك فواحد لو سيركل، كل ما تبدلت لا ديريكسيون ديال لا فيتيس كل ما كتبدل لا ديريكسيون ديال لا فورس. دونك كيف كتلاحظوا ان البارتيكول غتولي كتحرك فواحد لو سيركل. دونك نشوفوا لا ديرنيير اكزامبل. دونك عندنا la direction ديال la vitesse, la direction de champ magnétique B. Donc كيف كتلاحظوا ان l'angle entre V و B شحال كتساوي 180 باسكو عندهم دو ديريكسيون اوبوز كتساوي 180. دونك كيف قلنا ان لا فورس كتساوي كيو في فيكتوريال بي. دونك يعني لو برودوي فيكتوريال دو دو فيكتور اللي هما باراليل كيكون صفر. دونك لا فورس هنا في هاد لوكا كتساوي صفر، ما عندنا حتى شي فورس. فوالا. دونك كيف شفنا عندنا واحد البارتيكول، بوزيتيف كتحرك في هاد لا ديريكسيون. دونك انطبقوا لا ريغل دو لا مان دروات. دونك عندنا لا ديريكسيون ديال لو شون مانيتيك داخله في لاباج. دونك الا طبقنا لا ريغل دو لا مان دروات غادي يعطينا دونك سبعه كبير في لا ديريكسيون ديال لو شون ديال لا فيتيس، سبعه الاخرين في لا ديريكسيون ديال لو شون في لو شون مانيتيك، والكف ديال يديك كيعطيك لا ديريكسيون ديال لا فورس. مادام عندنا بوزيتيف دونك غتبقى نفسها، غتبقى لا ديريكسيون الكف ديالك كيعطيك لا ديريكسيون ديال لا فورس. دونك كتكون طالعه الفوق في هاد لو بوين هادي. دونك في هاد لو بوين هادي غتكون عندنا لا فورس طالعه الفوق، غادي تدور يعني لا بارتيكول ديالنا مادام عندها اون فيتيس وطبقت عليها على واحد لا فورس غادي تدور غتطلع لنا هنا في هاد لو بوين كتبدل لا ديريكسيون ديال لا فيتيس ديالها. لا فيتيس كتولي طالعه الفوق كوم سا لا فيتيس. دونك تاني لا ديريكسيون ديال لا فورس طبقتي لا ريغل دو لا مان دروات عطيك لا فورس كوم سا. نفس الشيء فاش توصل غادي تدور، فاش توصل لهاد لو بوين لا ديريكسيون ديال لا فيتيس كتبدل. دونك لا ديريكسيون ديال لا فورس كذلك كتبدل تكون هابطه. دونك كيف كتلاحظوا ان البارتيكول ديالنا دون ان شون مانيتيك كيتحرك دون يعني واحد لو كونتور اللي هو سيركولار. دونك لا جينا طبقنا لا لوا دو نيوتن. دونك لا لوا دو نيوتن شنو تيقول لنا لا سوم دي فورس اكستيريور تيغال لا ماس فور لاكسيليراسيون. دونك لا فورس اللي عندنا هنايا عندنا اون سول فورس اللي هي لا فورس مانيتيك. دونك كتساوي لا ماس فور لاكسيليراسيون سونترال. علاش لاكسيليراسيون سونترال؟ باسكو يعني البارتيكول ديالنا كتحرك في واحد لو كونتور ولا واحد لو كونتور سيركولار. دونك لاكسيليراسيون سونترال معروفه، لاكسيليراسيون سونترال انها كتساوي لا فيتيس او كاري سور ار، لا فيتيس ديال بارتيكول او كاري سور لو رايون ديال الكونتور ديالنا اللي هو في هاد لوكا هو هذا لو رايون ديال الكونتور ديالنا. فوالا. دونك كنعوض لاكسيليراسيون في او كاري سور ار. دونك كتعطينا لو رايون ديال الكونتور ديالنا شنو تيساوي لا ماس ديال بارتيكول فور لا فيتيس ديال البارتيكول اللي كنت تحرك فيها سور لا شارج ديال البارتيكول فور لو شون مانيتيك اللي كتعرض له البارتيكول. دونك كيف كتلاحظوا ان كل ما كانت لا ماس كبيره كل ما كان يعني لو رايون ديال لو كونتور ديالنا كبير، يعني لا بارتيكول ديالنا تحرك في واحد لو سيركل اللي هي كبيره. كذلك كل ما كانت لا فيتيس ديال البارتيكول كبيره كل ما كان لو رايون ديال لو سيركل ديالنا كبير، سيتادير البارتيكول تحرك في واحد لو سيركل اللي هي كبيره. في حين ان كل ما كانت لا شارج ديال البارتيكول كبيره كتكون عندنا لا فورس كبيره.
بطبيعة الحال لا فورس شنو كتساوي؟ لا فورس كتساوي كيو في بي سينوس تيتا. دونك الا كانت عندنا لا شارج كبيرة دونك لا فورس كبيرة، يعني لا فورس اللي كتعرض ليها البارتيكول ديالنا كتكون كبيرة، سيتادير لو سيركل تكون صغيرة، يعني لو غيون يكون صغير، وهذه هو اللي كترجموا لنا هاد ليكواسيون هادي. دونك كلما كان كذلك لو شون مانيتيك كبير، تكون لا فورس اللي كتعرض لها لا بارتيكول كبيرة، سيتادير يعني لو كونتور ولا لو سيركل اللي غتحرك فيه البارتيكول غيكون صغير، يعني لو غيون صغير، وهذه هي اللي كترجمها لنا البارتيكول. سيتادير هاد البارتيكول كتعطينا يعني كيفاش لي غروندور ديال لا بارتيكول ديالنا ولا الشون مانيتيك كيأثر على يعني لو سيركل، واش عندها اون غيون كبير ولا عندها اون غيون صغير. وشكرا.